سمعتوا بالفضة قالوا بدت غالية. ايه، شبحتها في النت، وحدة باعت فضتها جابولها 3000 دينار. واحد صاحبي أمه عندها عالة فضة، مشى باعها طلع لها مبلغ مش عادي. بجديات؟ وين هادي؟ خلي نبيع فضتي. عندك فضة أنت؟ ايه، عندي هلبة اكسسوارات فضة. وانت يا كوري ما عندكش فضة ما تبيهاش؟ لا، ما عنديش فضة، أنا ما نلبسش إلا في الذهب. حقه ماما عندها عالة فضة قديمة. بالله عليك، تي وينها؟ خلينا نمشي نبيعوها. تي وينها؟ لينا ساعة ندوروا فيها ما في شيء. مش عارفة، آخر مرة نتفكر فيها كانت هنا. أنت آخر مرة هذه؟ مش عارفة، قديمة هلبة معاش نستعملوا فيها، بلكي حاطتها حتى في دار الخزين. اهيا، لقيتها. خشي براد مرة واحدة، تي هو يجيب لنا فوق 20,000. الله، تريتها ماما عندها كنز. دوري دوري باك نلقوا حاجة تانية. لقيت مغراف فضة. لا، ما اعتقدش مغراف يكون فضة. وين تندري، في اللي يلقوك كواشيك فضة باعوهم. كواشيك مش مغراف السقو. من قال لك المغراف اللي سقوا بيه؟ بالك يتبع بضاعة العالة. جيب المغناطيس خلينا نتأكدوا. شنجاب مغراف في عالة؟ عمرك ريت عالة فيها مغراف؟ ها، شنو حصلتوا؟ فضة ولا شنو؟ حصلنا ايه، تعالي دوري معانا، تعالي. لا، الدنيا كلها غبرة، تعرفيني جيوب أنفية ما نتحملش الغبرة أنا. شنو تدير انت وياها؟ ايه ما خصني قلبتوه، شنو الفوضى هذه؟ ندوروا في فضة يما. شنو منجم تدوروا فيه؟ دار الخزين هذه، وبعدين فضة شنو؟ شو بتديروا بها الفضة؟ يما ما سمعتيش بالفضة؟ ولت غالية، كلها تبيع فيها تورة. وشني أي حاجة يقولها صدقوها؟ شنو ولادي، خلاص جعنا ملاقين ما ناكلوا باش نبيعوا ماعيننا؟ بيعوني ني وخلاص. لا يما حشاك مش هكي، تو الناس كلها تجري وتدور في الفضة. ماما لقينا براد فضة. براد حناية متاع العالة وارتاته من صابع جدة بتبيعوهولي؟ ما يا يما فيها فلوس الفضة، الناس كلها تو تبيع فيها. قال نبي نبيعها فضتي، نباها غالية عليا. شو بتديري بها يا ماما؟ ملوحة لها سنين لين راكبتها الغبرة. ملوحة ولا مش ملوحة، هذه ورثة وذكرى قديمة. ردوا كل حاجة طلعتها وضموا دار الخزين واطلعوا منها بسرعة. والله تعرفي غيرت جلستي، عندي دربوكة قديمة بكل فضة، بعناها وحصرنا منها مبلغ مليح، وقديش ليا نبي نغير الجلسة، خلاص بادت وقدمت. الله يبارك، قصدك في منها دوت الفضة هذه؟ اي والله، الناس كلها تجري وتبيع. جارتنا ام عليوة عندها عالة قديمة كاملة فضة، مشت باعتها جابت لها 200,000 دينار. 200,000؟ تبصري، بسم الله ما شاء الله، معقولة؟ ايه شوفي، بلكي عندك يا نجمة حاجة فضة قديمة تستفيدي منها. ماما وين ماشية؟ نمشي عندي مشوار. الكيسة هذه شنفة؟ يما هذا براد الفضة ما شبت تبيعيه ولا شيء. مش قلتي ورثة ما ورثة وما نتخلاش عليها وابصر شنو؟ لا مش هادي اللي ورثة، واحدة تانية هديك.